وصحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. يا منصور كفايه مقالب فيا يا منصور، يا منصور حرام عليك، ايه الجمال ده يا منصور؟ ما شاء الله تبارك الرحمن يا جدعان. انت عندك كام سنه دلوقتي يا منصور؟ عندي 10. وصلت 10 يا منصور؟ يا جمالك يا منصور، ربنا يبارك فيك يا ابني، ربنا يزيدك من فضله ويحرسك ويحميك من كل عين يا حبيبي. لك يا الغالي السلام عليكم، والله ما قصرت، عايزينكم دنانير من اللي عندكم. انت خليجي منين انت؟ أنا مصري اسمي منصور. مصري واسمك منصور؟ الله، يعني منصور السلمي السعودي يعني ولا ايه؟ ولا انت كويتي؟ صغير. منصور أنا اتغيرت معاك من سنتين. ما شاء الله، ده منصور يا جدعان. انت كنت فين يا منصور؟ أنا كنت ماشي رايح أجيب حاجة. انت بتقول انت منصور السلمي؟ اه. يعني انت منصور السلمي وهو صغير؟ اه. انت متاكد؟ تعرف مين الشيخ منصور السلمي؟ أيوة عارفة. ده رهيب، يعني سأقبل يا خالقي من جديد، إلهي وقفت دموع تسيل، الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ده عملاق، هتعرف تقول يا منصور؟ توكل على الله. سأقبل يا خالقي من جديد كما أنت مني إلهي تريد، وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد، جنان الخلود ومنك المزيد. عصيتك ربي فأملتني وتسترني رغم أني عنيد، لأنك ربي غفور ودود رحيم بكل الورى والعبيد، رحيم بكل الورى والعبيد. أتيتك يا خالقي باكيا ودمع الأسى كل حين يزيد، فقد قلت في الآي لا تقنطوا وإن تعف عني فذا يوم معيد، وإن تعف عني فذا يوم معيد. كلها بقلب صادق. سأترك يا رب ذنبا مضى وأقبل نحو الرضا والنعيم، أحبك ربي فهذا رجائي بأنك تقبلني يا كريم، بأنك تقبلني يا كريم. ما شاء الله، ما شاء الله عليك يا أخي، ما شاء الله عليك يا الغالي. أول مرة يا ناس هنشوف منصور السلمي وهو صغير. أنت جاي تعمل فيها مقلب يا منصور؟ هو أنت يا ابني تسيب الدنيا كلها وتيجي تعمل فيا أنا مقلب؟ أنت منصور مش منصور السلمي، أنت منصور الإسماعيلاوي، منصور المعجزة. تمام؟ تمام ولا مش تمام؟ مش هتحور عليا زي كل مرة. سمعنا حاجة بقى يا عم منصور. بسم الله الرحمن الرحيم. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها فترة أولئك هم الكفرة الفجرة. صدق الله العظيم يا ابني. انت كنت بتقلد مين ولا ده صوتك ولا ايه يا منصور؟ يا منصور كفايه مقالب فيا يا منصور. يا منصور حرام عليك، ايه الجمال ده يا منصور؟ ما شاء الله تبارك الرحمن يا جدعان. انت عندك كام سنه دلوقتي يا منصور؟ عندي 10. وصلت 10 يا منصور؟ يا جمالك يا منصور، ربنا يبارك فيك يا ابني، ربنا يزيدك من فضله ويحرسك ويحميك من كل عين يا حبيبي. ما شاء الله تبارك الرحمن يا جدعان. قارئ من العيار التقيل، قارئ لا يقل عن اي قارئ، قارئ ما شاء الله تبارك الرحمن عليه. يخش يصلي بالناس دلوقتي حالا وما تخافش، مش هيغلط في حاجه. ربنا يزيده ويجعل كل اطفالنا شبهه. هتسمعنا ايه تاني يا منصور؟ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله تبارك الرحمن يا ابني. والله العظيم انت ما اسمكش منصور بس، انت المفروض يخلوا اسمك منصور مشاري راشد، منصور العفاسي، منصور الخليجي. انت فعلا خليجي يا منصور. انت مالكش حل. ده يا جدعان والله لا ده تحكم في الشيخ مشاري مش طبيعي. ده تحكم، ده خلاص اتعجن بميه الشيخ مشاري. ده صوته اتعجن بقى الاحبال الصوتيه بتاعت الشيخ مشاري واتغمس بيها. ايه الجمال وايه يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. وما شاء الله انا خايف يعني ما شاء الله عليك يا ابني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم يا جدعان. لو عايز تسمع الشيخ منصور السلمي وعنده 10 سنين تعالى عندنا موجود. لو عايز تسمع الشيخ مشاري راشد وهو عنده 10 سنين بقول لك تعالى اهو. الشيخ مشاري راشد عنده 10 سنين اهو، تعالى واستمتع لو ما كنتش لحقت صوته. طب دي التقيله بقى، خد التقيله عندنا احنا وبس. عرض خاص حتى نفاذ الكميه يا جدعان. الشيخ الحصري وهو عنده 10 سنين ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. صدق الله العظيم، صدق الله العظيم يا جماعه. طبعا مش محتاجين نقول يا جدعان، انت سمعت وانت احكم بنفسك. انا جايب لك معجزه المعجزات اللي انت شفته معايا مره واثنين وهتشوفه ثالثه وهتشوفه رابعه، لان ده ما يتسابش، ده ما ينفعش تسيبوه لوحده كده الهواه. والله ربنا يبارك فيه ويثبته على هذا الى ارذل العمر ان شاء الله باذن الله. منصور صفحته في الكومنتات نكسر الدنيا لايكات يا جدعان. يعني ايه نكسر الدنيا لايكات؟ يعني ال6 مليون اللي عندي يتجهوا عنده ويفجروا له الدنيا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي.